صباح الخير البنات، كي دايرين؟ بخير؟ صحيحه مزيان؟ كصبحتوا؟ اموركم مزيانه؟ انا غادا انا جيت هنا لمارتي للدار ديالي. ايوا دابا راني البنات غادا نتقدى ان شاء الله. نتقدى الخضيره ونتقدى كاع داكشي اللي خصني باش ان شاء الله نحطوا هذاك الشيء. راكم عرفتوا دابا مع بنادم مع البحر ومع سميتو جري جري يلاه هذه ما كتساليش المارشي. المهم جيبوا داكشي اللي غادي يدير لنا شيامات وغادي نمشي ان شاء الله. غادي نمشي للمارشي الا لقيت كيفاش نصور لكم غنصور. ما لقيت مع راكم عرفتوا المارشي الا بغيتي تدخلوا ليه هنايا ديال المارشي تيكون عامر بالناس والناس ما كتحرجي مع الناس، ما كتقدريش تصوريهم لا يقول لك شي واحد شي هضره ولا هذه كتفادي هذاك الشيء. وان شاء الله دابا راه غادي نبداو نخرج وندير فلوغات وهذه ونخرجكم معايا. حبيباتي انا وصلت، انا مشيت للمارشي كما قلت لكم وتقديت تقديت تبارك الله اللي غادي تديني بعدا شي ايامات. راكم عرفتوا هنايا مع البحر خاصك تقدي باش ما تبقاش كل ساعه داخله وخارجه والدنيا عامره تبارك الله. كنقول لكم البنات كنقول لكم مرحبا بكم في مارتي زوين، اللي بغى يجي مرحبا به. ها انتما التقديه ديالي جبت النعناع، واخا عندي النعناع سميتو ولكن لقيتو هنا زوين حرش عاود جبتو. الربيع، خصبر معدنوس، الملوخيه البنات غندير لكم واحد الطواجن ديال الملوخيه. عندي هنايا نتوما خيزو تبارك الله الخضره، هذه خضره مخلطه ديال الكسكسو لفتو الفيته وفيها حتى خيزو مخلطه. وعندي هنا البطاطا مزال، عندي البطاطا وزدنا البطاطا. عرفتي يا البنات وزيد عندي مرونه خصني نستر هادشي كلشي تبارك الله. الدنيا صابحه. هذه البصله ديال الطاجين كتجي زوينه، هذه صغيره راه عندي البصله الكبيره وهذه بانت لي صغيره جبتها عجباتني. وعندي هنايا هذه مطيشه سوريز زوينه هي كتجي في الشلاضه وتجي في كلشي في اي حاجه. وهذه الفلفله الباربه. هادشي غادي نستفو كامل في الثلاجه وهادشي غنخرجو للفرن نحطو فيه. هنا عندي البنات جبت هادو المواد هنايا ديال الفريزو، جبت السميده ديال السكسو وكاينه السميده ديال هادي حتى هي ديال السكسو، هادي ديال الحرشه. عندي هنا الروز إبلي دابا راه الحال سخون حتى هو كيجي بشلاضه ويجي بسميتو كيجي زوين. وهادو ديال الكوزينه المكرونيه الرسول والشعريه وداكشي اللي غنحتاج في الحريره. هادو كندور بهم الحريره كيجيو تما زوينين. القابط ديال النشا، الملحه الحلوه البنات، هذه الخميره، العدس. حطيت القضيه ديالنا كامله باش خميره ديال الفوريه الشعريه. صافي كنجيبو السكر، مازال عندي السكر باقي ديال اتاي السكر. القاطاني تا هما، اللوبيا والحمص، هذه سميتها اتاي باش ما نبقاوش هذا الكوفيتير هو كاين عندي مازال عندي وجبت هذا الزيتون. صافي دابا ملي كيتقدا بنادم يحط كلشي باش يبقى غير مع راكم عرفتوا الزوينه ديال البحر بنادم كيخرج يتبحر وداكشي خص كلشي يكون في الدار باش. وهذه الخديشه ديال الفينو هذه باش نديرو مسيمنات. عندي ديال الدار هادشي
هادشي اللي عطا الله البنات. دابا غنصب هادشي كلشي، غنقاد كل حاجه غادي نرجع لبلاصتها. الخضره غادي نديرها في الثلاجه، وهادشي اللي سميتو غندخلو للبلاكارات. غادي ندير معكم الزيتون. ها هو الزيتون هذا اللي جبت معايا من كازا، وغنبان لي عاوتاني الزيتون هنايا. زدنا حنا كناكلو الزيتون تبارك الله، راكم عرفتوا دابا الصيف في الشليضات كتحطوا الزيتون. غادي حتى هو غادي ندخلو للثلاجه. صافي باش نتهناو من التقاديه. كوزينه راه مرونه ما ديوش عليها. دابا تنستف هادشي عاد باش خديت هاد القريعات البنات ديال العطريه. راكم عرفتوا هنا الدار ديال البحر، يلا كل مره كتجيبي حويجه. ها هما خديتهم هادو من المكازا ديال 5 دراهم، زوينين ديال الدجاج. وعندنا هنا التميرات، هذا تا هو التمر. وهذا الصابون البلدي البنات تا هو جبناه باش نمشيو للحمام. ها هو تا هو كنديرو في الفريغو تيبقى وقت ما بغيت كنجبد منه شويه. صافي هذا كله هنا غير الزيتون. ودابا ان شاء الله غادي نبدا ندخل هادشي للثلاجه. البنات انا غادي القريعات اللي جبت من المغازه اللي وريتكم غادي نعمرهم بالعطريه. هاد العطريه جبتها معايا طاحناها من كازا، التوابل كاملين. وهي حتى هي واخا كاينه هذيك القهوه ديال سريع الذوبان، ولكن هذه ديال سميتو ضرور غادي حتى هي نديرها هنا ونزيدها حتى هي شويه ديال الشوف. دابا نعمر القريعات ديالي. واخا نهز ماشي مشكل.